مجموعة الأربز اللي هي تنتهي بالمقطع آرتان، مثلا الكانديزارتان، اللوزارتان، الفازارتان، هي بريفيرد في حالة الاي سي انهبيتر انديوس كف او انجيو اوديما. اذا كان المريض عنده كف او انجيو اوديما، هنا نفضل الارب على الاي سي انهبيتر. ليش؟ لانه الاي سي انهبيتر تمنع تحويل انجيوتنسين 1 الى انجيوتنسين 2، وبهاي الحالة راح يرتفع عندنا مستوى البريديكاينين اللي هو إله فازو دايليتر افكت، وممكن يسبب الكف والانجيو اوديما. اما حديثا وجدوا انه كومبينيشن اوف سايكلوبيتريل فالزارتان اللي هو مختصر ARNI انجيوتنسين ريسبتر نبرلسين انهبيتر، بهاي الحالة هو يفضل على الاي سي انهبيتر والارب في حالة انه كان عندنا اي سي انهبيتر انديوس كف. وبنفس الوقت شافوا انه هذا الكومبينيشن هو يستخدم في حالة الهارت فيلر with reduced ejection fraction. ليش؟ لانه combination of sacubitril valsartan هو يقلل الموربيديتي ويقلل المورتاليتي، فهنا اثنين ادفانتج. هو هم بريفيرد في حالة الكف نتيجة الاي سي انهبيتر، وهو بريفيرد في حالة الهارت فيلر with reduced ejection fraction.